موضوع حلقتنا اليوم معك دكتورة باسمة عن رياضة المرأة الحامل. نعم. هل كل النساء الحوامل بيحتاجون للرياضة بالدرجة الأولى؟ نعم، الحقيقة البعض بيعتقد إنه لما يصير حمل لازم يجيبوا لها الفطار على السرير، لازم تصلي على القاعد، لازم تحدد حركتها. هذا الحكي مش مزبوط أبداً. بالعكس، الرياضة عند الحامل الرياضة ضرورية جداً، لأنه لها فوائد عظيمة. تمنع حدوث سكر الحمل، الانسمام الحملي، ما بتخليه يزيد وزنه بشكل انه تسبب الولادات القيصريه او انعضال الكتفين بالولاده الطبيعيه. حتى الجنين وهو ببطنه بصير هو رياضي، لانه اذا زاد وزن الجنين كثير هذا معرض لانه يصيبه سكري، يصيبه امراض قلبيه، مشاكل الى اول ما الى اخر. فنحن بنشجع كل وحده كانت تمارس الرياضه قبل ما تحمل انه تتابع نشاطها، بس طبعا في عنا شروط. يعني تمام، يعني دكتوره في انواع رياضات معينه لازم تمارسها، يعني مش كل انواع الرياضات. طبعا هي اهم الرياضات هي رياضه الايروبيك ورياضه الرياضه تبع البيلاتيس، اليوغا الخاصه بالحوامل، اجراء تمارين التنفس. طبعا في رياضات ممنوعه على الحوامل، مثلا القفز لانه ممكن انه يسبب لنا مشاكل، الغطس، البوكسينج، كرة القدم، كرة السلة، كرة التنس، الشغلات اللي ممكن انه تعرضها لرضع البطن اثناء ممارسة الرياضة، او الرياضات اللي ممكن تأثر على التوازن، لانه هي عادة مركز الجاذبية بالجسم بيتغير مع الحمل، فهي قدرتها على الحفاظ على التوازن حتكون أصعب. فنحن دائما بننصحها بالابتعاد عن الرياضة اللي ممكن تأثر على توازنها. ومن إلا أنا بقول لهم لمريضاتي لما بدكم تمارسوا الرياضة اللي على الأقل لازم تكون 150 دقيقة بالأسبوع، نحن بنشجعهم إنه يعملوا نشاط يومي 30 دقيقة. بنقول لهم، أنا بقول لهم حطوا غنية وغنوا. لما بتحسوا انه ما عاد تقدروا تكفوا الغنيه معناتها ما عم تقدروا تحكوا، معناتها انتم قلبكم بده استراحه. مفروض انه ما ترتفع حرارتك، ما تحسي انك ما عم تقدري تحكي او تغني وانت عم تمارسي الرياضه. مفروض حتى السباحه اللي هي من افضل انواع الرياضات، مفروض انه ما تمارس السباحه في مياه ساخنه، المياه ما تكون ملوثه. نحن بنفضل مياه البحر، بس حتى احواض السباحه لازم تكون عم تتنظف بشكل واحيانا مستمر. المعقمات، يعني الكلور ممكن ياثر على الحامل، يعني المعقمات العاليه بالمسابح، يعني بالنسبه المسموح فيها، يعني ما المفروض. بعدين هي في عنا مشاكل بالمفاصل بتعاني منها الحامل، في ارتخاء بالمفاصل فممكن تاذي حالها. الايروبيك بالمي ما بيشكل ضغط كبير على المفاصل، هذا جدا مفيد. تمام. دكتوره، بنسمع كثير توجيهات من طبيب من الاطباء المتخصصين انه بالثلاث شهور الحمل الاولى انه استراحه، انه ما تحرك، انه لا هي لها يعني فائده طبيه. نفس النشاط اللي كنت تمارسيه، واذا كنت جديده بدك تبلشي بشكل تدريجي. يعني بتبلشي اول يوم 5 دقائق، بتزيديهم كل يوم 5 دقائق، بدرجه انه انت ما تتعبي حالك. لكن لازم يكون في نشاط بدني، لانه حيخفف الاكتئاب، حيعالج الامساك، حيشجعك ويقوي تمارين، خاصه تمارين كيجيل اللي هي بتقوي عضلات الحوض، حتساعد على الولاده الطبيعيه اللي نحن بنشجعها، لانه اختلاطات القيصريه مرعبه ومهدده للحياه. الرياضه اللي بتخليكي انت بلياقه، يعني بتقوي عضلاتك بشكل انك تقدري تواجهي موضوع المخاض بطريقه سلسه وسهله. تمام. دكتوره، خلصنا اثناء الحمل وولدت الست وما بعد الولاده، هل تستطيع ممارسه الرياضه فورا بعد الولاده؟ طبعا بالولاده الطبيعيه نحن تمارين كيجل حتى بالقيصريه من ثاني يوم بنخليها تمارسها، اللي هي التمارين اللي بنعلمها كيف حتى تتعلمها وانت بالحمام. وقفي البول، هالحركه هي تبع الضغط من تحت لحتى تقوى العضلات. لازم نمارس الرياضه حتى نحن بعد القيصريات، المفروض تمشي، لأنه عوامل التخثر بتكون كبيرة وممكن أنه يصير عنا جلطات بالأوردة. هالجلطات بالأوردة تبع الأطراف السفلية ممكن تنتقل وتعمل صمات رئوية. فنحن المشي المعتدل بنشجعه. طبعا رياضات البطن إذا عاملة قيصرية قبل 6 أشهر ما بدنا حتى ما يصير عنا فتق، بس هي رياضة المشي هي أبسط وأفيد الرياضات. في شغلة حابة نبه عليها، أنه الساونا بالأشهر الأولى خطر، لأنه بيعمل تشوهات بالجهاز العصبي. الساونا إيه تعرض للبخار؟ إيه طبعا طبعا هاي ملاحظة كثير مهمة. لا هي كثير مهمة، لأنه بيصير عندنا تشوهات، عدم انغلاق الشوك المشقوق، وهالمشاكل هاي ما بيصير تتعرض لحرارة عالية بالساونا،
بالاشهر الاولى من الحمل، هي مهمه جدا. تمام، معناها نصيحتك دكتوره لكل الحوامل وما بعد الحمل انه نمارس رياضه حسب الظروف الصحيه الملائمه لكل سيده وبناء على نصيحه الطبيب. طبعا في بعض الحالات ممنوع، مثلا الحمل التوأمي، الولادات المبكره، اذا عندها ارتكاز مشيمه معيب او منخفض، اذا في عندها نزف، اذا صار عندها اي اعراض مثلا مثل كراش او شافت سوائل او شافت دم او صار عندها تقلصات، فورا هي المفروض انه توقف الرياضه وتراجع طبيبها. شكرا دكتوره، يعطيك الف عافيه. يا اهلا.